ورحمة الله وبركاته، إيه الأخبار؟ يا رب تكونوا بخير. هنتكلم النهاردة عن فيلم كرتون بس بطريقة مختلفة شوية. كرتون نيمو. هو نيمو مش بس سمكة، لكن إزاي سمكة صغيرة اسمها نيمو غيرت تفكير ملايين من الأهل، وإزاي جملة يلا كمل سباحة بقت شعار للنجاة. فيلم البحث عن نيمو مش حكاية أطفال بنشوفها وننساها، دي كتيب إرشادات عن الخوف والحرية، وأصعب قرار بياخده أي أب وأم اللي هو إمتى أسيب ابني يغلط. تعالوا نغطس كده ونشوف الثلاث دروس الذهبية اللي نيمو ومارلين ودوري علموها لنا بطريقة يمكن أول مرة تسمعوها. مارلين ده أبو نيمو، كان طيب وحنين بس كان خواف جدا. بعد ما خسر مراته وأولاده بقى نيمو هو كل حياته. عشان كده عمل معاه إيه؟ عمل له قفص من الحب، بقى حبسه في الشعب المرجانية، منعه يعمل أي حاجة خطر. لو نيمو قال عاوز أروح المدرسة، مارلين يقول له لأ، خليك جنبي أحسن. ايه النتيجة؟ نيمو زهق، حس انه اتخنق. عشان كده عمل اكبر غلطة في حياته، وراح يعاند ابوه ويسيب الشعب. كم مرة انت كنت مارلين بتخاف على ابنك او بنتك زيادة لدرجة انك بتمنعه يتعلم حاجة جديدة، بتمنعه يلعب في التراب، بتمنعه يلعب في الطينة، بتمنعه يعمل اي حاجة لوحده لمجرد بس انك خايف عليه. كم مرة بتخاف على صاحب عمرك او صاحبك فبتحاول تمنعه عن بنت معينة. الخوف الزيادة بيقلب لنتيجة عكسية تماما. الحب الحقيقي إنك تقول أنا واثق فيك، روح جرب وارجعلي. لكن نيمو كان عنده مشكلة، زعنفته كانت صغيرة شوية، دايما أبوه بيفكروا بيها عشان يخاف. بس إيه اللي حصل لما اتسجن في حوض السمك؟ الزعنفة الناقصة دي بقت أداة. نيمو نسي خالص إن عنده عيب. لما احتاج إنه ينقذ صحابه بقى بيستخدم الزعنفة دي عشان يتحرك بسرعة في الأنابيب. نيمو ما كانش هيعرف قد إيه هو قوي لو ما كانش بعد عن أبوه وواجه المشاكل دي لوحده. الرسالة هنا هي إن كل واحد فينا عنده زعنفة صغيرة، عيب، فشل، نقص. بس الفيلم هنا بيقولك ما تبقاش طول حياتك خايف من عيوبك. العيب ده أو اللي انت شايفه النقص ده ممكن يكون هو اللي هينجحك لو استخدمته صح. دوري، السمكة اللي بتنسى كل دقيقة، المفروض إنها تبقى فاشلة وتايهة، بس إيه اللي خلاها بطلة ووصلت مارلين لنيمو؟ الذاكرة القصيرة كانت في مصلحتها جدا. دوري بتنسى الخوف، بتنسى الإحباط اللي حصل من دقيقة. كل ما تحصل مشكلة هي بتنسى وجعها وبتبدأ من جديد. عمرها ما فقدت الأمل في مارلين، دايما بتدي فرصة جديدة لأي حد تقابله، إنها كده كده بتنسى أصلا. إحنا في حياتنا بنمسك في الفشل القديم وبنقعد نعيط عليه. دوري بقى بتدينا درس هنا ببساطة، إنها بتنسى كل حاجة، بتنسى الألم، بتنسى اللي وجعها، بتفكر بس إنها لازم تكمل سباحة. ما تديش للفشل فرصة يقعد في دماغك وقت أطول من اللازم. نيمو في الآخر رجع لأبوه، ومارلين سابه يروح المدرسة لوحده. المغزى هنا إنك تلاقي التوازن بين إنك تطمن على اللي بتحبهم وإنك تثق في قدرتهم على الحياة لوحدهم. الحياة هي بحر كبير، وأحيانا أحسن حاجة تعملها إنك تقول لحد بتحبه يلا انزل وغامر وأنا واثق فيك. ولو في حاجة تانية حابين إن احنا ندردش فيها ممكن تكتبولي نتكلم في إيه المرة الجاية.